السلام عليكم، اش اخباركم؟ بخير؟ كلشي مزيان. Bienvenue معنا اليوم في l'Académie internationale de théâtre et de formation Hélène O'Grady. Je suis très contente اليوم اللي قدرت انا نتقاسم معكم هاد لا فيديو اللي هي من مقر العمل ديالي كيف قلت لي هو l'Académie de théâtre Hélène O'Grady. دونك حنايا اوني اون اكاديمي كنديروا لي زاتوليي دو تياتر بور لي زانفون ابتداء من لاج ديال 3 سنين حتى لاج ادولت. دونك كنديروهم سوا اون بريزونسيال يعني لي زانفون كيجيو لعندنا اولا اون لين كيديروهم لي زانفون عن طريق لابليكاسيون ديال زوم. دونك الاكاديمي ديالنا اون فيت ماشي معهد تمثيل ولا شي حاجه، بالعكس سي ان بروغرام سي اون فو دير انريشيسون à la fois fun اللي كيخلي لي زانفون انهم يديفلوبيو لا بيرسوناليتي ديالهم، اللي كيعاونهم بزاف انهم يخدموا لا كونفيونس ديالهم، لا كومونيكاسيون ديالهم، لا كولابوراسيون اللي هو لو ترافاي ان ايكيب اي لا كرياتيفيتي ليماجيناسيون ديالهم. دونك مرحبا بكم، غادي نديرو جوله من داخل ديال الاكاديمي. دونك هنا عندنا هاد ليسباس فيغ اللي ما نقدروش نستغناو عليه بيان سور، لي بارون كيبقاو كيتسناو فيه لي زانفون ديالهم حتى كيساليو لاتوليي. وهنايا سي لا رونتري ديال لاكاديمي. دونك كيف كتشوفوا اون ابري توت لي بريكوسيون نيسيسير بور اكويير لي زانفون فواحد الظروف اللي هما زوينين، ولي بارون يكونوا مرتاحين انهم حاطين وليداتهم فواحد ليسباس اللي هو امن واللي هو معقم. دونك طونك كاين لو فيروس دابا خاصنا نتعايشوا معاه، ما خصناش نرجعوا باللور ولا نبقاو كنخافوا بزاف. خفنا في الاول مي مالوغوزمون دابا هادشي غادي وكيتطور، دونك خاصنا حتى حنايا نديروا اللي علينا و اون فا كونتينيو نوتر في ماليش تحبس هنا. دونك هنايا كيف كتشوفوا هاد ليسباس ديال لي زانفون كيتسناو فيه انهم يديروا لو كولورياج كوم يقدروا انهم يقراو دي زيستوار ويديسكوتيو بيناتهم. لي زافيش اللي شفتوهم معلقين في الحيط اللي ديجا دازو، دونك سيتي دي بياس دو تياتر اللي تلعبوا في 2019 من لي زانفون اللي كيقراو عندنا. حنايا عندنا 3 trimestres par année. Donc les 2 premiers trimestres les enfants كيتعلموا فيهم شنو هو لو تياتر، كيفاش نوقفوا في لو تياتر، كيفاش نهضروا، كيفاش نتاكسبريماو ايتترا. دونك ولو troisième trimestre كتكون لا براتيك اللي فيها كتلعب لا بياس دو تياتر اللي كيجيو لي بارون باش كيتفرجوا في وليداتهم، وبيان سور كيكونوا فيير منهم في لافان باسكو كيشوفوا انهم دي زانفون اللي مسكنين كانوا كيجيو في الاول كيكونوا شويه مزيرين، شويه كيخافوا يهضروا مع واحد اخر، ما عندهمش ثقه في النفس الكافيه ايتترا. مي الحمد لله اون فان داني كيكونوا كابابل انهم يطلعوا سور سين ويديروا لو جو ديالهم كوم يلفو، كيلبسوا دي كوستيوم، كيكونوا دي ديكور ايتترا. كتكون عندهم اون ريكومبونس دو فان اللي هي سيرتيفيكا اللي كيشجعهم انهم يكملوا وما يوقفوش غير في لا بروميير اني. دونك كيف شفتوا عندنا اون سال، هاد لا سال سميتها شكسبير. دونك سي اون سال اللي كتهز نورمالمون حتى ل 15 انفون، مي هاد العام هذا اون بريفيري انه ليميتيو لي جروب ديال لي انفون ا 7. دونك كنستقبلوا غير 7 انفون افيك لا بروف بار جروب، ما كناخذوش كثر باش نسماو انه كناخذوا لي بريكوسيون ديال السلامه نيسيسير اللي خاصنا نديروهم سوا في ليكول اولا في اون اكاديمي اولا في ان سانتر داكتيفيتي. دونك غادي ندوزو لا دوزيام سال حيتاش في الاكاديمي عندنا غير 2 سال. دونك هاد لا دوزيام سال ديال لي بوتي كيف كتشوفوا فداك لو مور. دونك هادي خاصه بلي زانفون ديال لي 3 5 ans لي زانفون ديال 6 et 7 ans. دونك يجيو باش كيحسوا براسهم انهم فريمون زعما دون ان انتوراج اللي يريحهم واللي يكونوا فيه اليز. Donc, la salle à 10, Smita, la salle de Molière. Donc, je reprends, on a 2 salles. Une salle, Smita Shakespeare, ou une autre salle, Smita Molière. La réception, comme je vous dis, كيكونوا فيها جوج ديال البنيتات اللي هما انا وما كوليك سكينه. دونك اللي كنحييها. كاينه لا ديريكتريس اوسي سي مدام هدى فراح، وهي نيت لا ريسبونسابل ولا ديريكتريس ديال الاكاديمي، انسي لا فورماتريس سوا ديال ستاف عندنا او لا فورماتريس اللي كدير لي انترفونسيون في لي انتربريز pour les adultes aussi باسكو كيف قلت لكم كنديروا حتى pour les adultes. باش ما نزيدش نكثر عليكم غادي نقول لكم ديريكتومون حنايا فين كاينين. حنايا كاينين سور لا فيل دو كازابلانكا، شارع مكه اون فاس مع لافارج. غادي نخلي لكم لي كوردوني ديالنا كاملين من نيميرو تليفون من ادريس ميل، وغنخلي لكم حتى لادريس بوستال ديالنا سي جامي كنتو باغيين تواصلوا معنا اولا تجيو تشوفونا سور بلاص. حنا كنحلو كل نهار من 9 حتى ل 6 ديال العشيه.
Je remercie ma mère qui a donné l'opportunité de poster cette vidéo sur la chaîne. وكاملين كنقول لكم وكنشجعكم si vous voulez faire du théâtre soit pour vous ou là pour vos enfants راه nous sommes la bonne adresse. Merci beaucoup pour votre attention et à la prochaine Inch'Allah.